بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بكم أعزائي المشاهدين في حلقة جديدة. حلقتنا النهاردة هنجاوب على سؤال هي بيجيني كتير سواء في التعليقات أو في الرسائل. يا دكتور اكتب لنا على أفضل علاج لجرثومة المعدة. في الفيديو ده هقول لكم على أفضل علاج لجرثومة المعدة. لو يهمك الموضوع ده هتتابعني، ولكن بعد الفاصل. الحقيقة أفضل علاج لجرثومة المعدة هو لازم يتوافر فيه المواصفات اللي أنا هقولها دلوقتي. نمرة واحد، إن العلاج ده يقدر يتحمله المريض سواء كان ماديا أو كان صحيا. قول لي إزاي؟ يعني أقول لك ما يجيلكش عيان مثلا جاي بيستفرغ وغممان نفس شديد وطلع عنده في تحليل الجرثومة طلع عنده جرثومة، وتقوم أنت مديله علاج جرثومة. علاج الجرثومة زي ما احنا عارفين علاج تقيل فيه مضادات حيوية، ممكن يقلب بطن العيان ده زيادة، هياخد قرص ويتعب جدا وما يقدرش يكمل العلاج. طب تاني حاجة، لازم العلاج اللي يتكتب للمريض يحتوي على الأقل على 2 مضاد حيوي. لأن ساعات أشوف المريض مثلا أنت بتكتب له علاج الجرثومة في 2 مضاد حيوي، يقول لك ده تعبني وقفته وخدت التاني مش هتخف. يبقى لازم يحتوي على 2 مضاد حيوي على الاقل، وساعات بنكتب 3 مضاد حيوي في الحالات اللي هي بنقول عليها المقاومه. لو اديت للعيان 2 مضاد حيوي وما جابش نتيجه، في المره اللي بعدها ممكن تدي 3 مضاد حيوي. مده العلاج تتراوح ما بين 10 الى اسبوعين من 14 يوم على حسب نوع النظام اللي انت تستعمله في العلاج. فاللي يدي اسبوع ما ينفعش، واللي يدي شهر ونص يبقى بيهزر. لان طبعا لما تدي العيان مضادات حيويه مده شهر ونص انت كده بتعرضه لمشاكل سواء في الكبد او في الكلى. فزي ما احنا بنقول مده العلاج تتراوح ما بين 10 ايام الى 14 يوم حسب النظام اللي انت هتستعمله في العلاج. برضو من الحاجات المهمه لما تختار المضاد الحيوي تختار مضادات حيويه لم يعتاد المريض استخدامها. يعني ايه؟ اتعب نفسك شويه، اساله قول له ايه المضادات الحيويه اللي انت كنت بتستعملها في اخر 6 شهور. لان في ناس لما بيجيلهم دور اسهال بياخد فلاجيل، لما زوره بيوجعه بياخد اوجمنتين. انا بقول بالاسامي اهو. الادويه دي من الادويه اللي احنا ساعات كنا بنستعملها في علاج جرثومه المعده، ودلوقتي الحقيقه ما بقتش بتجيب نتيجه. ليه؟ لان في بعض المرضى بقوا مدمنين استخدام الادويه دي لاي حاجه، فبالتالي ما بتجيبش معاهم نتيجه. برضو لازم ابقى انا كدكتور عارف ايه الادويه اللي بتنفع. يعني مثلا في اليمن في ادويه تنفع، في مصر ما تنفعش. المرضى بتوعي يستجيبوا ليها اللي في مصر، لكن في اليمن ما يستجيبوش او العكس. فمهم قوي اعرف ان المرضى اللي حواليا اللي في الاريا بتاعتي او في الكوميونتي بتاعتي بيستجيبوا لانهي نوع من المضادات الحيويه. مهم قوي برضو ان انا اتاكد ان انا ما عنديش اي موانع استخدام المضاد الحيوي ده. عشان كده لما يجي حد يقول لي اكتب لي علاج للجرثومه وانا اساسا لا اعرف العيان ده بيشتكي من ايه، وظائف الكلى بتاعته اخبارها ايه، وظائف الكبد بتاعه اخبارها ايه، ظروفه ايه، ده اللي بيحدد استخدم المضاد الحيوي ده ولا استخدم المضاد الحيوي ده. وبرده مهم اسال العيان انت عندك حساسيه من اي مضاد حيوي؟ لان زي ما انتم عارفين اشهر حساسيه منتشره هي الحساسيه من البنسلين. في ناس بيبقى عندها حساسيه من البنسلين، فما ينفعش مثلا ده استعمل له اوجمنتين مثلا في العلاج. فمهم قوي ان انا اسال المريض بتاعي انت عندك حساسيه من اي مضاد حيوي ولا لا. برضو من الحاجات المهمه جدا سن المريض. يعني الادويه اللي هكتبها للسن الصغير غير الادويه اللي هكتبها للسن الكبير. ايه تاني؟ التحليل. مهم قوي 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 ان انا انبه على العيان حاجتين. ان انا اقول له نمره واحد انت مش هتحس باي تحسن اثناء العلاج عشان هو يبقى مؤهل نفسه لكده ان هو مش قرص وقرصين وترو. بالعكس انا دايما بقول له ان العلاج ان التحسن هتحس بيه بعد ما تخلص الاسبوعين بتوع العلاج تبقى تتحسن، لكن اثناء وانت بتاخد العلاج اكيد مش هتبقى مبسوط، تبقى حاسس باعراض جانبيه للدواء، مراره في البق، غممان في النفس، بطنك مش مرتاحه. فده مش معناها ان العلاج ما جابش نتيجه، دي اعراض جانبيه للادويه اللي احنا بنديها، ده شيء طبيعي جدا. لكن بعد ما تخلص الاسبوعين هتشعر بالراحه والامور هتبقى كويسه. الحاجه الثانيه المهمه قوي ان لازم اكد على العيان بتاعي فيها
ان انا اقول له ما تفكرش تعمل تحليل الجرثومه تاني الا بعد شهر ونص من نهايه كورس العلاج، لان في ناس للاسف الشديد بعد ما يخلص الاسبوعين بتوع العلاج يجري يعمل تحليل جرثومه، وبالتالي لما يعمل تحليل الجرثومه يطلع تحليل الجرثومه ايجابي، يقول لك انا ايه ما خفتش، يروح لدكتور تاني يقول له انا عندي جرثومه يديله علاج تاني وهكذا. لا، لو انت عملت تحليل مباشره بعد انتهاء الاسبوعين بتوع علاج الجرثومه هتلاقي التحليل ما زال تحليل ايجابيا، يعني ما زال عندك جرثومه معده. فارجوك الصبر، اصبر شهر ونص بعد نهايه علاج الجرثومه عشان نتاكد اذا كانت الجرثومه راحت او ما راحتش. الجزء الثاني بقى او السؤال الثاني برضو اللي بيجيني من حضراتكم، ساعات حد يبعت لي يقول لي والله ابني عنده سنتين، عنده 3، عنده 5، وعملت له تحليل جرثومه بالصدفه كده بيطمن على الولد، فلقيت عنده الجرثومه موجوده، اخد له علاج ايه؟ هقول لكم مفاجاه يمكن اول مره تسمعوها. الاطفال اقل من 12 سنه لو عندهم جرثومه في المعده ما تدهمش علاج. اللي يدهمش علاج ما تدهمش علاج الا في حالات محدده هقول عليها. ايه الحالات المحدده ديت؟ لو الطفل بيشتكي من الم مستمر في فم المعده وعملت له منظار على المعده ولقيت فيه تقرحات في المعده او في الاثنى عشر، ساعتها تقدر ايه تعمل، تقول اديله علاج جرثومه المعده. تاني حاجه، لو الطفل ده عنده انيميا نقص الحديد ودورت في كل الاسباب بتاعت انيميا نقص الحديد وما لقيتش حاجه، في هذه الحاله تقدر ان انت تديله علاج جرثومه المعده، لان جرثومه المعده من الحاجات اللي هي ممكن تعمل انيميا نقص حديد. تالت حاجه، لو المريض ده عنده نقص مناعي في الصفائح الدمويه، وجدوا ان الناس دي لو عندهم جرثومه المعده وعالجتها النقص المناعي اللي في الصفائح الدمويه ده بيتحسن. طيب السؤال بقى، طب ما نعالجش الاطفال ليه؟ ما زي ما بنعالج الكبار ما نعالجهم هم كمان بالمره، يعني هيحصل ايه؟ هنخس علينا ايه؟ هقول لك ما نعالجهمش ليه. نمره واحد، لان فرصه الطفل ان يجي له مضاعفات بسبب جرثومه المعده مستبعده جدا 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 جدا. نمره واحد. نمره اتنين، هو الطفل ده بمناعته الطبيعيه ممكن يقدر يقضي على الجرثومه لوحده من غير حاجه. نمره ثلاثه، الاطفال زي ما انتم عارفين بيجي لهم على طول نزلات معويه، نزلات برد، فبياخدوا كميه مضادات حيويه كتير قوي، فبالتالي بيبقى عندهم مناعه قويه. الجراثيم اللي بتجي لهم بتبقى عندها مناعه من المضادات الحيويه، فبالتالي لو انت اديت علاج لجرثومه المعده ممكن ما يستجيبش، لان الطفل ده بيبقى خد انواع مختلفه من المضادات الحيويه في الفتره بتاعت مرحله الطفوله. عشان كده احنا ما بنفضلش ابدا ان احنا نعالج الاطفال اللي هم اقل من 12 سنه. اتمنى الحلقه دي كانت مفيده لحضراتكم. طبعا لو مفيده ليكم بتعملوها لايك، بتشيروها مع اصدقائكم، وبتفعلوا زر الجرس. ودايما بفكركم بالمدونه، انا الحقيقه بنزل عليها مقالات كتير جدا، ودايما بحاول احرص ان شرح الفيديو يبقى موجود في صندوق الوصف بعد مده عشان تستفيدوا بيها ان شاء الله. يلا اشوفكم في حلقه قادمه، والسلام عليكم.